كلكم بتشربوا مي، قشر الليمون لا ترموه، تستفيدوا من خصائصه، والله برش مع السلطة، حتى لرائحة الفم الكريهة مضغ، حتى مطهر للفم من أي شيء كان، حتى للذة. ليش نستهين بالنعمة؟ النعمة اللي الله سبحانه وتعالى خلقها الله سبحانه وتعالى إلنا، نستفيد منها بإذن الله سبحانه وتعالى. البابونج ضروري يكون عند كل واحد فينا عشبة أمينة وعشبة مهدئة وعشبة بتقاوم الالتهابات، ومفيدة جدا للجهاز الهضمي والتنفسي والقصبات الهوائية والحلق، ومفيدة جدا للالتهابات للرجال والنساء، التهابات بشكل عام، حتى المسالك البولية. تحلى بالعسل، مغليها مرتين باليوم. مالك تعبان؟ والله مش عارف، اغلي لك يا عمري كوب بابونج. والله يا ريت. هذول أسرنا، فبالتالي نستفيد من خصائصهم. البابونج شيء سبحان الله في قدره وقيمته، رخيص الثمن، موجود عند كل العطارين. من الأعشاب اللي كانوا يستفيدوا منها أجدادنا للتخلص من السعال، بيساعد على توسيع القصبات الهوائية، وبيساعدنا للتخلص من الإنفلونزا والبرد. مرتين باليوم ل3 باليوم هذه العشبة الأمينة. عرق السوس لكن ما بيصلح للي ضغطهم عالي، جدا مفيد للجهاز التنفسي وللرئتين، وأيضا قرحة المعدة. شوفوا، ما بدي أنا أكمل وأضيع حلقة على فوائد عرق السوس أو جذور عرق السوس المطحونة مثل البودرة مع العسل. يا سلام يا سلام يا سلام، شو بتخلصنا. هذا كورتيزون رباني طبيعي عرق السوس، لكن مشكلته انه بيرفع الضغط وبيخلي السوائل تنحبس في رجلينا، هذا قدرة الاستمرار عليه. احنا هذا مشروبنا في شهر رمضان، ولا رمضان ليش احنا بنتعب من الصبح لاخر النهار وبناكل بنفطر بنشرب عرق السوس، مش عشان انه مرطب، لا والله المية بترطب، وبناكل فواكه بترطب، لكن والله انه له قدر، له فوائد جدا عظيمة. عرق السوس الكورتيزون الرباني الطبيعي اللي بين ايدينا، حتى لمشاكل الجهاز التنفسي، وايضا قرحة المعدة ومشاكل المعدة. وايضا الحلو فيه بخرج البلغم، طارد للبلغم، وبرطب الجهاز التنفسي، وبخفف من هيجان السعال. تهيجات الحلق والجهاز التنفسي بتخلينا نسعل، فبالتالي بنستفيد من هالخصائص العظيمة. عليكم بعصير الليمون، يحلى بالعسل، مش تعصري لي هالليمون 3/4 معالق سكر ويا الله ما أطيبه خففناه بمية، هذا مشروب بسموه ليموناضة. لا، عصير الليمون مهم ومفيد، من كوب لكوبين باليوم بيساعدنا بعون الله سبحانه وتعالى. غير انه في فيتامين سي بحاجته ابداننا، بالعكس هو منشط، بيقاوم الامراض والفيروسات، بيقوي جهاز المناعة، بيخلصنا من التخلص من الفيروسات. يا اخوان الليمون، ليمون موجود عند حسن خليفة، لا عند اللي بيبيعوا الخضرة باشكاله بانواعه، وبيخفف من حدة الإصابة بالسعال كمان، غير إنه مفيد للسعال وللحلق، فبالتالي بنستفيد منه. عصير الجزر كنز طبيعي، وأيضا يحلى بالعسل مش بالسكر، جدا مفيد بهذا الوقت. جزر مظلوم قاسي، ماليش أسنان إني أنا أقرش وأعض، لا، روح اعمل كوكتيل، بلاش، ما عندك خلاط ابرشه برش مثل ما بتبرش الخيار على هالسلطات، وابرشه برش، حطه في صحن وكله بالملعقة. شوف انك بتستفيد من خصائصه بعون الله سبحانه وتعالى. في من الفيتامينات، في فيتامين سي واي بتخلصنا من السعال وبقاوم السعال بإذن الله سبحانه وتعالى، ومن نزلات البرد بحد منها، والإنفلونزا. وهذه وصفات المزارعين اللي يزرعوا الجزر
ويقول لك انا باكل جزر ما افلوز، وحتى لو فلوزت وانعديت بتكون علي خفيفة. وبيعمل على تعزيز جهاز المناعة أكثر اللي ذكرتم أنا لجهاز المناعة. أيضا اللبن والعسل. لبن وعسل، أنت مريض إنفلونزا، سعال، أعصابك تعبانة، مفاصلك من الإنفلونزا والسعال، عضلاتك فيها وهن، فبالتالي بنستفيد من مشروب اللبن والعسل، خصائصه وفوائده جدا لأبداننا. ناهيكم عن شوربة الدجاج، ناهيكم عن سلق البصل، قطع راس البصل واغليه واشرب ميته. يا سلام يا سلام. روح كل بصل وروح اتصل، كل بصل وروح انسى اللي حصل. شو اللي حصل؟ الأمراض زمان كانوا يا اخوان أهل القرى بدهم يسافروا من بلد لبلد، الناس حكم كانت تحكي حكم، كانوا يقولوا قبل ما تصلها كل من بصلها عشان تقاوم العدوى والأمراض وشبح العدوى وشبح الفيروسات والأمراض. احنا بنعرف البصل، يا سلام على البصل، بيقاوم الانفلونزا وبحد منها وبقضي عليها وبقضي على الفيروسات، ومطهر. يا سلام. البكتيريا، والله أجدادنا كان دواهم هو البصل. ما ننسى نتغرغر بمي وملح، ارفع راسك وابصق، مش عيب، مش عيب. حتى لو بدك تكلم واحد امامك فمك نظيف، الفم نظيف، حتى البخار اللي يطلع نظيف، ما في عدوى. طهرت الفم الجهاز ابدا. مي وملح، والله لو باخذ معاي زجاجه بحط لي فيها ملعقتين ملح وباخذها وكل شوي اتغرغر، انا مصاب. فبالتالي هذا الحفاظ ما ننسى اهم شيء من كل اللي انا حكيته اللي هي النظافه. وانت عندك سعال وعندك انفلونزا، والله ما بقرب على ابني، والله لما اشرب كوب بالمي اني امسكه بمحرمه، مش انا امسك كاسه المي، جيبي لي كاسه مي واشرب واعطيها اياها اقول لها يلا روحي حطيها بالمجلة، حطته فوق الصحون والطبايخ ومش عارف شو، انعدت هي وعدت اختي وعدت. ما بصير. انت مفلوز يا اخوان، الفلوزه معروفه من زمان. المفلوز بالله عليك لا تبوسني، او حتى لما يقرب عليك والله يا خبير معلش انا مفلوز، سلم عليك، حتى لما يسلم انا ما بصدق هو يطلع بدي اغسل ايدي. مفلوز. وبتعرفوا الفلوزه بتعدي، ولا شو رايكم؟ ما بتعدي ولا صارت تعدي هاي الايام؟ بس ما هي الفلوزه بتعدي، ما هي الفلوزه بترميني بالارض، ما هي الفلوزه بتخلي حرارتي تطلع، بتغير صوتي، بتتعبني. يا مفاصلي مش قادر، اعملوا لي ليمون. هذا اللي شاطر فيه ليمون انك انت مفلوز، لما تفلوز تروح على بتاع الخضره تشتري ليمون. بس في كثير من الاعشاب، اوراق الزعتر واليانسون وعرق السوس. اهم شيء انه نبعد عن محيطنا يا اخوان. اقسم بالله انا ما اقبل واحد يدخل علي مفلوز، مش هذه الايام، قبل هذه الايام. مش مستعد اطلع عليكم هلا انا اسعل وانا كلياتنا بنفلوز، لكن مناعتنا هي اللي بتقاوم العدوى. في ناس كثيرين بنصابوا، يعني انا بفلوز واولادي موجودين ولا واحد بحس فيهم، لانه مثلا اكلهم صحيح وشرابهم صحيح، بيشربوا عصائر، ما بيشتروا لي بيتزا وهمبرجر وشبس وشوكولاته ومش عارف شو، عبالي معدته بطل ياكل طبيخ. صحيح؟ الغرغره إلها دور اذا، وتنظيف الايدين. بخار الماء، اللي ما عنده بابونج نتبخر بالماء، نرطب الانف الفم، مش خطأ، انت مريض ومرمي. هذول النصائح نستفيد منهم. تناول السوائل، كثرة التناول السوائل. عندنا التهاب ضرسين من الثوم، نبرشهم على علبة لبن، نخلطهم بالملعقة مع الخبزة، إذا بدك إياهم بدون خبزة ما في مشكلة. والله لو مع السلطة، لو مع برش جزر، فبالتالي مع الليمون وجبة. حمتنا من الالتهاب، الانفلونزا، من السعال، أمور طبيعية من
بيتنا نكثر تناول السوائل اهم شيء، مش تروح لي على السوائل اللي معروضه بالثلاجه بالسوبر ماركت مش عارفين مين عملها وتقول لا هاي النوعيه اصليه وطيبه. والله ما احنا عارفين شيء الفواكه اللي بحطوا لنا اياها، خلونا نعمل الفواكه بالبيت. والله لو بشرب عصير طماطم بندوره وبرش عليها شويه ملح والله ولا اطيب منها، والله انك بتخليك انك تقوم من فراجك وما شاء الله عليك طاقه. فوائد الطماطم فوائد جدا عظيمه. نغسل بالخل قبل ما نستخدم اي فواكه او اي خضروات، فبالتالي احنا بنتخلص من الكثير او بنساهم بالتخلص من حده السعال، حده الانفلونزا، حده العدوى يا اخوان. فبالتالي بنستفيد بعون الله سبحانه وتعالى، نرطب الجهاز التنفسي والحلق، فبالتالي بنستفيد. عليكم بالبابونج، عليكم باليانسون، عليكم بالليمون، عليكم بالجزر، عليكم بالبصل، عليكم بالثوم، عليكم بالسماك مع اللبن، ملعقة من السماك صغيرة. السماك له فوائد، وأنا ذكرت قبل أيام أو 10-15 يوم حلقة عن فوائد السماك، الفوائد العظيمة. هذه المظلومة، السماك مظلوم، فقط بنحطه على الدجاجة بيعطينا اللون الأحمر اللي بشهي، بنسميه المسخن، أو بنحطه على توابل أو على الحمص هيك بنرشه على الأطراف، بس هذا اللي شاطرين فيه. بالسماك أبدا، له خصائص وفوائد جدا عظيمة، بقاوم الأمراض وبعطينا بقوي جهاز المناعة. فأسأل الله سبحانه وتعالى يبعد عنكم شبح الأمراض. خبير الأعشاب حسن خليفة، سلام الله عليكم وروحه ورحمة الله وبركاته.